مسلم وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم بيني وبين الله صدق محبة وتضرع. أنا مسلم ولغير ربي خالقي لم أركع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مرحبا بكم جميعا أحبائي في الله. في هذه الحلقة سنكشف الحقيقة المخفية عن عصابة التنصير والهيئات التنصيرية، وكيف يستغلون ظروف الناس وكيف يستغلون الأطفال. واسمحوا لي في هذه الحلقة نضرب مثالا بهذا الطفل. هذا الطفل المسكين هو حقيقة مريض كما يعلم النصارى والمسلمون، وهذا الطفل أنا أعرف يعني موضوعه بشكل كامل، موضوع تنصيره بشكل كامل. هو شيعي عراقي، عنده مشاكل في عيونه، وأنا لا أسخر ولا أستهزئ، وحتى لا يستغل النصارى هذا ويقطعون الفيديو. لا، أنا لا أسخر ولا أستهزئ، لأن المرض لا يوجد فيه استهزاء ولا سخرية، بالعكس أنا حزين عليه. لكن إضافة إلى المرض الذي في عينيه، أيضا عنده مرض عقلي، عنده مشاكل في عقله بالفعل. لا نريد أن نفصح أكثر من ذلك. المهم، هذا الطفل استغل المنصرون كعادتهم ظروفه الاجتماعية، وخاصة الظروف التي تمر بها العراق، إخواننا في العراق الأحباء، فاستغلوا هذا. وحكى لي أنا القصة بالكامل هو بلسانه، لأنه كان يثق فيه هو جدا، إلا الآن هو طبعا يكرهني كرها شديدا. وهذه المكالمة كانت في عام 2018، وتكلم معي وتحدث معي كثيرا، وتحدثنا في تفاصيل كثيرة، وطلب مني عهدا، يعني إني لا أسجل المكالمة ولا شيء، لأنه سيقول أسرارا. وأنا طبعا يعني من أجل الحفاظ على هذا السر بالفعل لم أسجل المكالمة، ولكن ما سأقوله حقيقة يعلمها حتى النصارى أنفسهم، وسأعطيكم الدليل إن النصارى أنفسهم كشفوه وفعلوا أفعالا سنكشفها إن شاء الله في باقي الحلقة. المهم، هذا الطفل استغلته الهيئات التنصيرية في العراق، وقالوا له نحن سنعالجك في فرنسا، سنعالج عيناك. فهو طبعا كأي إنسان فرح بذلك، ولكن قالوا له مقابل هذا العلاج لابد أن تتنصر، لابد أن تدخل النصرانية. طبعا هو ما تردد يبدو مباشرة، وهو بالحرف قال لي ذلك، وقال لي سفروني، هم خرجوه خارج العراق. في البداية سفروه من العراق إلى تركيا، وهو يعرف ذلك جيدا. سفروه من العراق إلى تركيا، بقي في تركيا حوالي 6 أشهر أو 8 أشهر، وأنا لما تحدثت معه في ذلك الوقت هو كان في داخل تركيا. فتحدثت معه أنا وناقشته هكذا، وقال لي إنه موجود في تركيا. إضافة قال لي إن لكن بقائي في تركيا مؤقتا، وسيسفروني إلى فرنسا. قلت له لماذا؟ قال لي من أجل العلاج. وبالفعل سافر، لكن لا أدري هل هو في فرنسا الآن أم في دولة أخرى، لكن المهم هو خرج تركيا، هذا هو الأمر المؤكد، يا إما في كندا أو في فرنسا، الدول الأوروبية، واحدة من الدول الأوروبية. وبالفعل جهزوا له راتبا، وهو يتقاضى هذا الراتب مقابل المرض الذي هو فيه، وهو قال ذلك في المكالمة الصوتية المسجلة مع الشيخ نصر، وأنا عرضت في قناتي أنه هو يأخذ راتب مقابل مرضه هذا. طبعا هذا كله بترتيب من الهيئات التنصيرية. فبالتالي هو صرح لي بكل وضوح إن سبب دخوله للنصرانية من أجل العلاج، لا أكثر ولا أقل. طبعا هو مع استمرار
فعله هذا من أنه يستغل النصرانية مقابل أخذ الأموال من الناس، حتى وصلت به لدرجة أنه أصبح يأخذ تبرعات من النصارى مقابل أني أنا مريض وأنا عندي مشاكل وهكذا، ساعدوني بأموال وهكذا. مع هذا الاستمرار اكتشفه أخيرا واحد من النصارى اللي هو عبوري. عبوري كشفه مباشرة وقام بحلقة بث مباشر سماها بالحرف هكذا كما هو العنوان موجود أمامكم: تعرف على القصة، نصابين من البداية. وكتب على العنوان: عصابة ماما وبابا بث اليوم، بث مباشر اليوم. عبوري. إلا أن عبوري بما أنه مرتبط بالهيئات التنصيرية والكنيسة، جاءته الأوامر الفورية من الكنيسة والهيئات التنصيرية وقالت له: هيه، أنت ناوي تفضحنا ولا إيه يا عم؟ توقف. فبالفعل حذف البث المباشر بعدها مباشرة، وتظاهروا بأنهم تصالحوا. طيب تصالحتم عادي، التصالح يحدث بعد المشكلة، لكن هل صلحكم هذا ينفي أنه كان نصابا وينصب على النصارى مقابل ويستغل مرض عينيه ومرض عقله من أجل أن ينصب ويأخذ أموال النصارى؟ لا ينفي صلحكم المزعوم هذا، ومش صلح، هو بس أوامر من الكنيسة عشان يعني الأمر لا يخرج إلى الخارج ويفتضح أمرهم، فيلا خلاص تصالحوا ظاهريا هكذا أمام الناس. لأن الأمر تطور كثيرا لدرجة أن هذا الطفل قام بمكالمة صوتية مع الشيخ نصر فضح فيها عبوري أيضا، وقال إن عبوري يخاف من المشايخ المتخصصين ويهرب منهم ولا يريد مناظرتهم من هذا الكلام. والمكالمة نشرتها أنا على قناتي موجودة ونشرها قبل الشيخ نصر. فيعني كل واحد أصبح يفضح الآخر. فالكنيسة حست إن هي، الهيئات التنصيرية والكنيسة حست إن هي التي ستفضح، فتظاهرت إن خلاص تصالحوا هكذا. طيب وبالنسبة لعصابة ماما وبابا أين ستذهب هذه؟ ما علينا. طبعا صورة البنت التي وضعها عبوري كما هي أمامكم في الشاشة وكاتب عليها عصابة ماما وبابا، البنت هذه هي أخت هذا الطفل، لأن هو وأخته تنصرا وخرجا إلى الخارج. والآن الحكومة تقريبا الكندية إن لم أخطئ، موجود في كندا أظن، هو المهم في دولة أوروبية موجود، وهي التي تنفق عليهم الهيئات التنصيرية والدولة نفسها، ويأخذ هو يتقاضى راتب من الدولة نفسها مقابل ماذا؟ مقابل إن هو تنصر. حتى تعرفوا يا إخوة، وعلى فكرة حتى عبوري مثله، عبوري أيضا تظنون أنه مقتنع بالنصرانية مثلا شيء؟ لا لا، كل هؤلاء. وأنا أعطيك مثال من زمان بواحد اسمه محمد الموسوي. هذا الشخص بقي 5 سنوات يتظاهر بالدفاع الشرس عن النصرانية وأنه نصراني وهكذا. في الآخر طلع ماذا؟ طلع قال لهم: باي باي، أنا لا نصراني ولا شيء، تركت لكم النصرانية. كيف يا حتصدمنا 5 سنين تدافع عن النصرانية؟ قال: والله مقابل إني أسافر إلى ألمانيا ومقابل أخذ أموال. لذلك هؤلاء كلهم الذين متواجدون في الغرب الذين يتظاهرون أنهم عابرين وهذا الكلام الفارغ، كل هؤلاء ما دخلوا إلا لأهداف معينة. لدرجة أن في نصارى يعني مولودين نصارى لا يكرهون الذين يسمون أنفسهم عابرين. أنا رأيت حتى فيديو الفترة الماضية على برنامج التيك توك، شخص نصراني يسب ويفضح من يسمون أنفسهم عابرين. نسيت اسمه هذا النصراني، يعني ذو لحية طويلة، أكيد يعني بعض منكم الذي يستخدم برنامج التيك توك سيعرفه. خرج وأصبح يسبهم ويقول لهم إنهم كذابين نصابين، يستغلون هذا العبور المزعوم من أجل سرقة الأموال. مثل هذا عبوري عمل قال لك الجمعية الإنسانية، وهذا النصراني، هذا الطفل النصراني هذا نفس الشيء، وهكذا بهذه الطريقة يستغلون الناس ويضحكون عليهم باسم ماذا؟ باسم أنهم تركوا الإسلام واعتنقوا النصرانية. هم كذب في كذب. وإلا لماذا يعني أول ما يتنصروا هب أوروبا، يتنصر هب أوروبا، خير إن شاء الله مباشرة يعني أوروبا ولا أمريكا؟ يعني أنت عابر من الإسلام إلى النصرانية ولا عابر من بلادك إلى أمريكا وأوروبا؟ الكوميديا أن هذا المتنصر الطفل يعني طبق مثل رمتني بدائها وانسلت، وخرج يلقي تفهات وترهات عني.
طبعا كل هذا الكلام كلام فارغ، وأنا حقيقة ليس هدفي من البداية الرد على هذا الطفل. يا جماعة قلنا طفل عنده مشاكل، مريض عقليا بالفعل والله. فلكن أرسل إلي بعض النصارى فيديو له وهو يتكلم عني، يهذي فيه لمدة 10 دقائق بهدف جمع المشاهدات، لأنه قناته أصلا فيديوهاته لا تتجاوز 500، وإذا تجاوزت كثيرا كثيرا ممكن 2000. فقال خلينا نحط اسم زين خير الله بحكم أنه هو معروف عند النصارى وكثير من المسلمين، فخلينا نحط اسمه عشان إيش يأتوا ويشاهدونه. بالفعل الفيديو الذي وضعه عني يعني ما وصل لمدة أسبوع جاب 6500 مشاهدة، ولا حلم في أي فيديو من فيديوهاته حسب علمي جاب هذه المشاهدة. هذا هدفهم، هم هدفهم إيش؟ المشاهدة. فالمهم هذا، لكن حقيقة سبب خروجي في هذا الفيديو أريد أن أربط قصة في كتاب النصارى بما هو اتهمني به. عرفتوا؟ هذا سبب قيامي بهذا الفيديو. أبدا ليس هدفي أني أقوم بهذا الفيديو عشان أرد عليه، أرد على واحد طفل يعني عنده مرض عقلي. ملخص الفيديو ماذا يقول فيه هذا الطفل؟ قال لك في المكالمة إن في واحد ملحد اتصل بهذا الطفل وقال له يعني عرفني عن المسيحية وهذا الكلام يعني. وبعد أسبوع أو قبل هذا الأسبوع هذا الملحد عرض على هذا الطفل أن يجيب له نساء يعني مش كويسات ومومسات وهذا الكلام من أجل الزنا والعلاقات المحرمة وهكذا. المهم بعدها هذا الملحد على أساس حسب كلام هذا الشخص يعني هذا الطفل، بعد ما انتهت الحكاية وهكذا بعد أسبوعين اتصل به من جديد هذا الملحد وقال له أنا أسلمت. فقال له هذا الطفل قال له أسلمت كيف وعلى يد من؟ فالملحد هذا قال له أنا أسلمت على يد زين خير الله لما أقنعني وتحاورت معه. فأغلق المكالمة من هنا. طبعا بعبقريته هذا الطفل وذكائه قال لك أيوة بما أنه ملحد واتصل بي وأراد أن يتعرف على المسيحية وبعد أسبوعين دخل الإسلام على يد زين خير الله، وهو قبل ما يدخل الإسلام قال لي ها نجيب لك نسوان وزنا وهكذا وهكذا. لك أيوة معناته زين خير الله بعثوا لي حتى يحاول يغريني بالنساء وتأتيني النساء وكذا وكذا وكذا. يعني في الأخير طلعت أنا الذي أرسلت له هذا الملحد، حتى هذا الملحد يعني يحاول يغريه بالنساء حتى نمسك عليه هذه النقطة نقول شوفوا النصارى أخلاق النصارى وهكذا. شوف يا طفل، أنت أولا والله لا أنت ولا اللي أكبر منك تستطيع أن تقدم دليل هكذا بهذا المقدار على ما تقول، لذلك أنت تهذي لمدة 10 دقائق وحدك هكذا، ما قدمت حتى على الأقل محادثة بيني وبين هذا الملحد ولا بين تسجيل صوتي ولا أي شيء، ما قدمت أي شيء لأنك لا تستطيع. بعدين نحن مش محتاجين أساسا أن نثبت عدم أخلاقكم وقلة أدبكم. أنتم تشربون الخمور بكل وضوح هكذا، تزنون شوارعكم في أوروبا، الزنا يعني يصرخ فيها من بعيد، الزنا وصل إلى داخل الكنائس نفسها، عندك الكهنة يزوجون الشواذ جنسيا داخل الكنيسة. مش محتاج ان احنا نسجلكم مكالمة صوتية عشان نفضحكم ولا نفضح اخلاقكم اللي هي غير موجودة اساسا. فنحن لسنا بحاجة لذلك. يعني مثلا اكبر فضيحة كهنة، من اكبر يعني خلينا نسأل هذا السؤال، من اكبر متهم باغتصاب الاطفال؟ اي دين متهم بذلك او اي اتباع دين متهمون بهذا؟ الكنيسة الكاثوليكية أكثر دين متهم، نصارى أكثر دين متهم باغتصاب الأطفال. آلاف، أمر أصبح يعني عالمي، يعرفه القاسي والداني، يعرفه الصغير والكبير. وحتى في الكنيسة الأرثوذكسية، وهذا الذي اسمه برسوم المحرقي ليس ببعيد عنينا، قصته في عام 2002 شهرت حتى الكنيسة جردته من كهنوته، زنى بهن عن طريق ما يسمى بسر الاعتراف، كان يستغلهن حينما يأتينا إليه في عشان يعترفن بالذنوب وهكذا. قصة معروفة وانتشرت في عام 2002 وانشهرت انشهارا كبيرا عبر وسائل
الإعلام والجرائد. فبالتالي نحن لسنا بحاجة لنثبت ذلك. يعني سنأتي للطفل مثلك؟ ما هي واضحة الحكاية. أنتم يعني أنتم فضحين أنفسكم بأنفسكم، أنتم تفضحون أنفسكم بأنفسكم، فلسنا بحاجة إلى ذلك. لكن حقيقة خطر لي سؤال. أنا أريد أن أعرف، أنت متأكد أني أنا أريد أن أغريك؟ أريد أن أغريك؟ طيب، هي من المرأة التي ستقبل بذلك؟ معلش يعني سؤال، يعني أعطيني أنت بس امرأة واحدة تقبل بك وأنا ما عنديش مشكلة. ممكن أنا أصدقك ولو بنسبة 5%، أصدقك على هذا الكلام. متأكد؟ أنا على فكرة لا أستبعد إن أنا فعلت ذلك فعلا فإن الفيمينيست سيقومون أو سيقدمون بلاغ ضدي في المحكمة الدولية. كيف أنت تقوم بهذه الكارثة علينا؟ كارثة علينا. طيب، ما هي أنا ردة فعلي حقيقة لما رأيت هذا الكلام؟ والله ضحكت. أقسم بالله ضحكت، لأن أول شيء هو قال هذا الكلام لمدة 10 دقائق من عنده، بيحكي هكذا بيهذي الولد. يعني قدمنا، أنا قلت لعله يقدم لنا رسالة صوتية مفبركة قام يعني تغيير الصوت، يعني في تحدث هذا الشيء. لا رسالة صوتية ولا محادثة ولا شيء، هكذا أساليب زين خير الله في إيقاعه بخصومه. أنت أهبل، هو أنت أهبل فعلا يعني. فطبعا مش لن يصدقونك إلا المهابيل مثلك، اللي هم من؟ المطبلين من النصارى، ليس كل النصارى طبعا، من النصارى. فهو أصبح لمدة 10 دقائق يهذي وحده هكذا دون تقديم أي شيء، دون تقديم أي شيء، لا محادثة ولا تسجيل صوت ولا شيء. لا شوفوا النكتة، انظروا إلى النكتة. ماذا قال؟ أنا هذا الملحد لن أذكر اسمه، لن أذكر اسمه، ولن آتي بصورته، ولن أخرج لكم إيميله ولا شيء، ولن أعرفكم عنه. قال ليش؟ لأنه ضحية لزنخر الله. لا يا ولا يا ولا الله، اللهجة المصرية جميلة جدا. يا ولا انت والله العظيم لو تملك صورته ولا حسابه ولا محادثة بينه وبينه مش مزورة طبعا تثبتها اني انا امرته بذلك، والله لقدمته مباشرة. انتم اصلا تتمنون مثل هذا. والله النصارى كلهم يتمنون مثل هذا، يتمنون فضيحة لأي مسلم يتصدى لهم، منهم أنا كزين خير الله العبد الفقير إلى الله عز وجل. يتمنون هذا. لو عندهم إثبات على هذا والله لنشروه في الآفاق. فبالتالي لو تملكون أدنى دليل لنشرتموه. بعدين مش أنت يا أهبل اللي حتنشره، لا أنت أهبل، الذي سينشره هم أسيادك. انظروا فضيحة زين خير الله كذا وكذا، انظروا زين خير الله يستغل كذا وكذا. والله ما سكتوا أبدا، لكن ليس عندكم أي شيء. لكن هذا الفعل أنا سأثبته لك الآن. طبعا أنا لا يحتاج أني أرد على طفل مثلك. أنا والله العظيم ما كنت ناوي أقوم بهذا الفيديو، ولسبب واحد قمت به حتى أثبت لك هذه الحادثة التي تتهمني بها. معبودك هو من كان يفعله، معبودك هو الذي كان يفعل ذلك. تعال أنا سأعلمك دينك الآن الذي تجهله. بعدين تقول على مناظرة من يا هذا؟ أنت عندي معك 3 حوارات مش عارف راسك بالرجليه. واحد من هذه الحوارات نشرتها قبل يومين، الناس قالوا لي أنت جايب لنا واحد أهبل. والله العظيم والله كتب لي واحد من الإخوة كتب يا شيخ زين معقول أنت مقامك تناظر مثل هذا؟ قلت له يا أخي أنا لا أناظر مثل هذا نعلمه ونؤدبه ونعلمه دينه بس، وهذا ما حدث في الحوار. علمته دينه بس، أنا أناظر شكلك هذا؟ مش معقول هذا الكلام يعني. فهذه بتكلمش عن مناظرة يا أنت، ما زلت طفل، أنت ما أظن أنك بلغت أساسا يعني. فلذلك أنا مش عيب يعني في الناس مش غير بالغين والله أذكى منك وأشطر منك وفاهمين وعندهم عقل، لكن لما يكون كتابة قال عنك كجحش الفرى يولد الإنسان والرجل عديم الفهم، طبعا والرجل حاشاك أنت يعني، بس خلينا ناخذه على الإنسان، يولد الإنسان ونعتبرك إنسان كجحش الفرى، تمام؟ فبالتالي لما أنت كتابك يقول لك أنت كجحش فرى، ناظرك ماذا؟ ناظر ماذا؟ وكتابك يقول ليس للإنسان مزية على البهيمة. تصور يعني أنت ما فيش فرق بينك وبين البهيمة حسب كتابك. وبعدين يسوع كان ينادي الذين من خارج بني إسرائيل يقول عنهم كلاب وخنازير حسب إنجيل متى، والذين من بني إسرائيل كان يناديهم
بخراف إسرائيل الضالة. يعني أنت ما بين خيرين، يا خروف يا خنزير وكلب حسب كلام يسوع. أما إنسان درجة إنسان لا، هذه في المشمش. المهم أنا كما قلت لكم هذا الشخص لا يستحق الرد أصلا. أولا طفل مريض عقليا، إضافة يهذي لمدة 10 دقائق، تمنيت يعطي دليلا واحدا. ومن هذا الملحد؟ أنا والله حقا لا أعرفه، لا أعرف هذا الملحد، لأني أنا دخل يعني حاورت أكثر من ملحد واعتنق الإسلام كثر، تجاوزون ال5 تقريبا، ونشرت حواراتي معهم على اليوتيوب. من يقصد هذا؟ وما فيش أي ملحد ولا هذه أساليبي، ولن أفعل أبدا. وأتحداك وأتحدى اللي علموك، مش أنت خليك على جنب، أنت طفل، تحدى اللي بعثك يثبت ولو هكذا بمقدار دليل هكذا إن بمحادثة صوتية أو فيديو أو رسائل غير مزورة يخرجها هكذا، إني أنا أرسلت أي شخص عشان يغروكم بالبنات، وهذا الكلام الفارغ اللي أنا أصلا حتى التفكير عمري ما فكرت فيه. لكن هذا دليل على تفكيركم النجس، لأنكم تؤمنون بنشيد الإنشاد وحزقيال 16 و23 فيه كل وساخة الإنسان وفحشاء الإنسان. وهذا بالمناسبة كلام الأب متى المسكين في كتابه النبوة والأنبياء، قال إن حزقيال فيه كل فحشاء الإنسان ووساخة الزنا. مش كلامي هذا عشان ما حدش يقول إنك تسب الكتاب المقدس، لا لا لا، هذا الأب الراهب الأب متى المسكين هو الذي وصفه بذلك، وقد صدق في هذا. وسأعطيك عرضا مغريا، أتحداك يا الولد الطفل الصغير هذا، تأتي يوم الخميس إن شاء الله برنامج الاتصالات، أعرض هذا الاتصال عبر البث المباشر من طريق الزوم، تمام؟ تأتي وتقدم اتصالا وأحاورك في هذا الموضوع الذي اتهمتني فيه. والله أتحداك وأتحدى اللي بعثوك أنك تثبت هذا، وأنا سأثبت هذا، أن معبودك الذي تعبده هو الذي كان يفعل هذا بالدليل والبرهان، هو الذي كان يفعل هذا وليس أنا. كويس؟ لأن هذا سيكون آخر فيديو عنك، وأساسا الفيديو والله ليس هدفه أنت، ولكن أنت مجرد وسيلة نريد أن نصل بها إلى النقطة التي أنا أريدها. فأنت وجدتك وسيلة، فأريد أن أبين المشاهد الآن كيف معبود النصارى يأمر الناس أن يتزوجوا أو يأخذوا نساء عاهرات. وأنا لا أحب هذا اللفظ، بس هذا لفظ كتاب النصارى كما سنبينه الآن. لو فتحنا سفر هوشع الإصحاح الأول والعدد الأول والثاني، يقول فيه: وأول ما خاطب الرب به هوشع أنه قال له: اذهب وتزوج من عاهرة. تزوج عاهرة، هكذا اللفظ في كتابك. إذا من الذي يأتي بالعاهرات؟ معبودك. لا، وشوف أول ما خاطب به الرب هوشع، أول كلمة، يعني مش أول كلمة أمره بالتوحيد، أمره بالأخلاق، أمره بالصلاة، أمره بالزكاة، أمره بأشياء مفيدة، لا لا لا، أول ما خاطب به الرب كما يقول الكتاب، أول ما خاطب به الرب هوشع: اذهب وخذ لنفسك عاهرة. هذه طبعا في ترجمة الحياة، باقي التراجم تقول امرأة زنا، كل واحد يعني، بس باقي التراجم يعني حاولت تلطف اللفظ، بدل ما تكتب عاهرة كتبت زنا، يعني حتى تلطف اللفظ، لكن هذا لن يغير من الحقيقة شيئا. إذا ملخص الحلقة: هذا المتنصر تنصر من أجل علاج في عقله وعينيه. الأمر الثاني، وأثبتنا ذلك بالأدلة، وهو نصاب، ينصب حتى على النصارى بأخذ الأموال، والذي فضحه بذلك هو عبوري اللي هو نصاب أيضا. يا عائلة كلها يعني شلة نصابة كلها على بعضها يعني. الأمر الثالث، هذا الطفل الولد الذي بعثوها سياده أراد أن يتهمني بتهمة فاشلة، إن أريد أن أوقعه في الزنا أو في فضيحة، وأصلا إحنا مش محتاجين أساسا نوقعكم في فضيحة، أنتم فاضحين أنفسكم بأنفسكم في شوارعكم، في كنائسكم، تزوجون الشواذ داخل كنائسكم، يعني الزنا مبارك عندكم. حتى البابا عندكم، بابا الفاتيكان، قال إن الله يحب المثليين، حسب تعبيره هو المعنى الصحيح، الشواذ يعني الاسم الصحيح. فكل هذا ثابت، كل هذا ثابت، لا نحتاج أصلا إلى تسجيل مكالمات صوتية ولا تسجيل كذا وكذا، هذا ثابت أصلا عنكم، والأمر الناس كلهم يعرفون هذا. وأيضا أراد أن يتهمني بهذه التهمة الفاشلة دون تقديم أي دليل، ومعروف عقلا ومنطقا أي دليل لا يقدم
أي دليل لا يقدم ولو حتى هذا الدليل كاذب، يا سيدي قدم دليل كاذب. الأمر الآخر أن طوال الحلقة لمدتها 10 دقائق ما قدم دليلا واحدا. الولد بيتكلم هكذا من عقله إذا كان عنده عقل أساسا، يهذي هكذا من عنده دون إثبات أي شيء، ولا بمكالمة صوتية ولا بمكالمة فيديو ولا بمحادثة، ولا ذكر لنا اسم هذا الملحد وهذا. وعلى فكرة حتى لو ذكر لنا اسم هذا الملحد وجاب لنا صورته، ما الدليل أني أنا حدثته أو كلمته وأمرته بذلك؟ مع ذلك هو ما جاب لنا اسم هذا الملحد ولا جاب لنا صورته ولا حسابه ولا أي شيء، تمام؟ فلم يثبت أي شيء بهك. لكن الهدف كما أخبرنا يا إخوة، الهدف جمع مشاهدات من خلال اسمي، لأنه هو عارف قناته ميت. وعلى فكرة أي واحد سيذكر اسمه في التعليقات مع احترامي للجميع سيتم حظره دون سابق انذار. أي واحد سيذكر اسم هذا الطفل أو اسم أي متنصر أو منصر، لأن قوانيني في القناة معروفة مع احترامي لأحبائي جميعا، قوانيني معروفة. ما هي القانون الذي نمشي عليه كلنا؟ لا نجعل من الحمقى مشاهير. وطبعا الأحبة فاهمين هذا الكلام جيدا، فلذلك أنا موصل أدامن أي واحد يكتب اسم أي منصر مباشرة احضروه مباشرة بدون أي سابق انذار، لأني أنا حذرت من هذا الموضوع كثيرا في بثوث مباشرة وغيرها منهم هذا. لذلك نحن هدفنا أصلا نبين أن هذا الطفل متخلف عقليا، عنده مشاكل في عينيه، تنصر من أجل العلاج، إضافة أنه نصاب يأخذ أموال فضحوه، وبالتالي يتهم غيره بتهمة لا يستطيع إثباتها بأدنى دليل، لا يستطيع أبدا. كل ما يملكه هو أن يخرج ويهذي، وأنا أتحداه يخرج يكلمني مكالمة صوتية، بلاش على الزوم ولا على البث المباشر، مكالمة صوتية بيني وبينك نسجلها، وأتحداك تثبت ما قلته يا كذاب يا ولد، يا من اعتنقت النصرانية من أجل أن يعالجوا عيونك وعقلك هذا إن كان موجودا أصلا. أشكركم على حسن الاستماع إخواني الأفاضل، وأنا يعني آسف إني أنا عطلتكم بمثل هذه المواضيع التافهة، لكن كما قلنا الهدف من الحلقة بيان إن الإله عنده، المعبود عنده يأمر بالزواج من العاهرات. أتمنى لك زواجا مباركا يا ولد، اللي اسمك لا داعي نذكر اسمك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.